السلام عليكم فراشاتي، صباح النور والفل والورد والياسمين. صباحكم برباحكم والف وردة في مراحكم. كي راكم دايرين خواتاتي؟ كي راكم مع الصحة؟ ان شاء الله قاعد تكونوا بخير وهانين وفرحانين ومستيكين، ويلقاكم la vidéo تاعي في اتم الصحة والعافية. وانتي يا ميمتي واختي وصحبتي وخالتي ما تنسيليش هذيك فتاة ال j'aime، باذن الله تزهالك الايام في هذه الايام المباركة. يلا نبدو la vidéo تاعنا، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم صبحنا مبكرين البنات، نقيت الكوزينة تاعي، رديت الدار تشعل شعيل، وشعلت شوية بخور البنات خواتاتي، بخور يارا ما شاء الله عليه، فيه واحد الرائحة ما شاء الله ما شاء الله، نعيا نشكر فيه الشيرات خواتاتي، وريحته شابه بزاف بزاف بزاف. البنات خواتاتي قالوا لي يارا واميره العرب، قالوا لي هادو زوج ريحتهم شابه البنات خياتي. وبغيت نبارطاجي معاكم الهدية تاع الزوج تاعي اللي وصلته من عند الصديق تاعه المحترم عيسى جواتكا، ال TikToker المعروف في ولاية سعيدة، نعم الاخلاق ونعم التربية. جا من العمرة شيرات خواتاتي هو والوالد تاعه، ومنا نقولوا له عمره مقبولة باذن الرحمن في هذه الايام المباركة. كما قلت لكم نعم الاخلاق ونعم التربية، ربي يخلي له والديه، يخلي له وليداته، ويخلي له كاع الناس اللي يبغيهم يا رب العالمين. قولوا امين. شيرات هو معروف في ولاية سعيدة ما شاء الله عليه، يساعد الناس، نعم الاخلاق كما قلت لكم البنات خواتاتي. وهذه هي الهدية تاع الزوج تاعي، وفرحنا بزاف بزاف. ونقول لكم الشيرات خواتاتي اطلبوا له ربي يا البنات، انسان تاع خير والله، لا انسان تاع خير خواتاتي. وبغيت نبارطاجي معاكم الهدية، تعرفوني نبغيكم ونموت عليكم وما ندس على خواتاتي لا كبيرة ولا صغيرة. دوك نفتحوها مع بعضياتنا ونبارطاجي معاكم كل حاجة شيرات خياتي. بسم الله على بركة الله. هذه الهدية الاولى، عمره مباركة باذن الرحمن. هذه هديه الاء، فرحت بزاف بزاف الشيرات خواتاتي، قالت لي ماما راني نشوف في مكة والله لا فرحت بيها ما شاء الله. وهادو الطاقيات واحدة للزوج وواحدة لوليدي، شوفوا ما شاء الله شابين، ربي يجعلها له في ميزان حسناته البنات خواتاتي. هو اصلا انسان تاع خير البنات، والله لا انسان تاع خير ما شاء الله، هو متربي ما شاء الله عليه، من عائلة راقية ومتربيه، كاع عائلته متربيه ما شاء الله تبارك الرحمن. ومنا نوجه لهم كاع تحية خالصة. وهذه الهدية الثانية شيرات خياتي، نوريكم حاجة بحاجة. هذه هي العجوه، العجوه من البقاع المقدسة الشيرات خياتي. شوفوا ما شاء الله، ربي يجعلها له في ميزان حسناته، نطلبوا له غير الصحة يا رب العالمين، ويكمل ان شاء الله في الدرب تاعه درب الخير يا البنات خياتي. شوفوا عجوه ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، فرحنا بزاف بزاف بزاف. شوفوا هذه الحنة تاني تاع مكة، شوفوا البنات خواتاتي، شوفوا خياتي. واللي تسحق الحنة تبغي ديرها في حاجة تاع حمل ولا تجي نعطيها، صدقه عليا وصدقه على مولاها يا البنات خياتي، وربي يجعلها لها في ميزان حسناته. شوفوا هاد العجوه تاني الشيرات خواتاتي كما راكم تشوفوا، دوك نوري لكم حاجة بحاجة البنات. شوفوا هاد العجوه، قال لك هاد العجوه قدامنا تاكليها تتمني امنية، يا ربي حقق لنا كاع امانينا يا رب العالمين. شوفوا البنات ما شاء الله ما شاء الله، ان شاء الله هذيك البلاصة شيرات خواتاتي، هذيك البلاصة تلغى وحدها. شوفوا ربي كي يبغي عبده يلغى له البنات خياتي، والله العظيم هذيك البلاصة ما تجي زعما تخمي لها باش تروحي، ولا ربي كي يبغي واحد يلغى له. يا ربي حنا تاني يلغى لنا لهذيك المكان المبارك يا رب العالمين. وهذا الشيء الوحيد اللي نبغيه ما زمزم، يا ربي يحفظ له العائلة تاعه، يا ربي يخلي له صحته، يخلي له وليداته، ويخلي له كاع الناس اللي يبغيهم. قولوا امين يا رب العالمين. هذه هما خواتاتي الهدية كما قال لك ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا من البقاع المقدسة الشيرات خواتاتي، شوفوا ما شاء الله في هذه الايام المباركة كما قلت لكم. والى اللقاء فراشاتي، ونتلاقوا من بعدها في فيديو جديد.